اهلا بكم في الجزء الثاني من الفيديو. قسمتهم على زوج parce que جاني شوية طويل، درنا بزاف عفايس اليوم، ما قدرتش نديرو في فيديو واحد، اسمحوا لي برك. Alors واش قلت لكم؟ قلت لكم بلي كاين زوج عفايس اللي يطلعوا لي ال moral. قلت لكم اولتها دراهم، كي يدخلوا لي الدراهم نولي bien، يطلع لي ال moral، نولي نغني وحدي، يعني تلقيت نحالي التعب. ثاني حاجة هي كي نروح لل marché ونقضي. قال لك يعني 99% من الناس اللي يشريو ب les sentiments. شغل تكوني ça va pas، مديبريسيا هكذا، تروحي تشري عفسه، العفسة اللي تشريها هذيك ما تشريهاش، parce que des fois الاغلبية كي نشريو العفايس نشريوهم ماشي parce que نسحقوهم، نشريهم باش شغل هذيك يقول لك مرتبطة شغل ب les sentiments تاوعنا. مثلا تفكرك في عفسه، تفكرك في عبد. C'est pour ça يقول لك قبل ما تشري اي حاجة لازم لك تشوفها، شغل ما تشريهاش la première fois كي تشوفها، باش تعرف الى مازال لك تحوس تشريها. ومن بعد la deuxième fois كيف كيف ما تشريهاش حتى la troisième fois باش تشريها. كي شغل تلقاها la troisième fois وتلقى روحك بلي مازال لك باغي تشريها، هذاك الصح انك تسحق هذيك العفسة وراك باغيها بالصح. يعني ونسا toujours ما كاش اي امراة في العالم هذا انه ما تحبش تتسوق وما تحبش تشري، يعني يا لو كان عفسه بسيطة، عفسه خفيفة، تقدر تفرحك وتقدر تطلع لك moral ك وتنسيك همومك وكلش. C'est pour ça انايا يعني كي نحس زعما كي نطول هكذاك ما نروحش، زعما ما نروحش نحوس، ما نروحش زعما لل marché هكا نحي على خاطري هكذا، نحس نبدا نعيا، نبدا نولي ça va pas، نولي شغل ما على باليش قاع علاه راني هكذا، نولي عيانه. ومن بعد نفيق لعمري بلي شغل ما شريتش حتى عفسه ليا، ما فرحتش روحي وكلش. ومن بعد ندير programme تاعي ونهبط لل marché، نروح des fois نروح لدويرة، des fois نروح لساحة الشهداء، des fois نروح للشراقة، كل مرة وين نروح ونشري شغل عفايس على حساب الامكانيات تاوعي. المهم عفايس اللي يفرحوني ويطلعوا لي moral ي، و beaucoup plus ثاني عفايس اللي نسحقهم. يا لو كان يعني مرة على مرة تشري يعني قرعة déodorant. المهم الانسان يتفكر روحه باش يتفكروك الناس ثاني. يقول لك شغل même اروحتينا علينا حق، ما نقعدوش غير شغل نجريو مور الدنيا، parce que مشاغل الحياة ما يخلصوش. هذه هي. Alors مور ما درنا هذيك الطوماطيش وحطيناها طيب بالعقل، درنا لها الملح وكلش، حطيناها فوق الفرنو. رحنا لهذاك الفول، قسمناه على زوج، ما قدرناش نديروه كامل parce que يعني حتى تعمرت هذيك الكسكاس وراح الحال علينا. يعني ثاني لا يكلف الله نفسا الا وسعها، ما تقدرش ثاني تخدمي كي الروبو، تخدمي برا وتزيدي تلحقي للدار ما تريحيش. Alors درناه، نقيناه الفول هذاك وغسلاتو اختي bien comme il faut، وحطاتو ثاني في الكسكاس، وحطاتو باش يطيب. وكي يطيب، يعني كي طاب، يعني خباتو direct في الفريجيدير، ما قدرتش تحطو في les sachets congélation اليوم. وثاني شغل كي راح نوضو بكري غدوه باش نفريو شغالاتنا بكري، ما حبيتش يعني نخبيوه لوقت اللي نكونوا فيه عيانين، وثاني وقت نعيي روحي نشهاوه، يعني على بالكم في الصيف ما يكونش. والله غير العام اللي فات يعني خبيناه. صافي حبيت نقاردي شوية l'énergie تاعي الغدوه باش قعدنا ناكلو فيه، نحوس bien وما نعياش بالخف، نجبدوه من ال congélateur ونطيبو. Alors ولا غير حكمنا حتى هذا ما كان الوقت، يعني لحق الوقت اللي طاب فيه. اليوم كانت ال calme. كل ما يعني تجبدو ال calme في الخدمة، يعني ما كاش، الحمد لله ما كاش مشاكل، ما كاش بسم الله ما شاء ما كاش ناس بزاف. يعني مزية ربي يعني خبيتي. À part السخانه هذيك اللي تقتل، يعني ومن بعد تخشي موراها يعني ما تقول. درنا اليوم ما درناش يعني عشاء، درنا غير فلفله وحبه طوماطيش مع شوية salade، يعني مش حاجة كبيره. واليوم ما قدرتش نسيق، يعني ومن بعد كي عيانه هكذاك يعني العطش. ثاني غدوه يعني repos، قلت يعني غدوه انايا يعني ندي الماء من الدار، ما نشريش نسيق الماء هذاك، يعني زدت غالي. كنت بعد ما قدرتش اليوم يعني قرعه يوميا نسيق، يعني malgré الدار صغيرة يعني وزيد يعني الحمد لله انايا شغل نجي للدار ناكل في الدار وكلش. يعني شغل كي تنوضي كاين اللي مساكن يشريو من برا، تخدمي برا، تخدمي كل نهار ساندويتش. صافي قلت ومن بعد حتى نلقاو قلت اليوم نريح كاع الشهر وما فيها والو، يعني ما حش تخرب الدنيا. الا راح تخدمي وترميهم هكذاك وتروحي تشريهم كاع. زيد ثاني سواء وطيبي في الدار ان شاء الله، تاكلي الماكلة سخونة وماكله على بالك واش درتي فيها. اليوم ما كلاتش bien، يعني زيدي ترمي دراهمك شوية برك. على واش راكي مالا تخدمي؟ دوكا حتى نديوها غدوه، يعني العشية كي نوليو كاع يعني العشية لازم يقرا زمان هكذاك، نشوفوا واش بيها باش يديرلها contrôle ويشوف عليها، يعني على هكذا ولات هكذا. قلنا يعني كل ما نجمعوا شوية شغل باش كل ما نجمع شوية تمرض مسكينه، يعني ان شاء الله برك يعني ما يكون والو. تجيبهم من تحطهم من يعني ما يدخلوش même pas. هذا ما كان. اما دراهم قعدت كي شفتها هكذاك شغل شفتها قاعدة هكذا ت respirer شوية مع قاعدة تخزر فيها، تقولها على هكذا يا بنتي، وعلى ديري لي هكذا يعني كولي على هكذا، يعني كل ما نخلص تمرضي وعلى هكذا. قلتها الله غالب بنتك، يعني لازم تحملي مسؤوليتها، هذه هي راهي مربوطة بك. يعني ولا غير من بعد تعرفي même هي شغل كي شفتها هكذاك مش مليحة، ما كلاتش ما تعشتش مليح، كلات غير شوية. قالت لي كي نشوفها هكذا تروح l'appétit. ومن بعد مور ما طابت هذيك الطوماطيش ميكستها اختي وكلش وخلتها تبرد traitement تاعها وتولي. ومن بعد هذيك la machine à laver باش شغل كملت الغسيل تاع القش، نحيناهم ورحنا نشرناهم. هذه هي يعني درنا يسهل. هذا كي لقينا الماء كاين، يعني هاد اليومين البارح واليوم الحمد لله يا ربي الماء ما راهوش يروح، يعني ان شاء الله يكمل هكذا. يعني اليامات اللي فاتوا toujours يروح، البارح واليوم لقيناه. شحال كي لقينا هكذاك قلنا au moins سلكوا هذاك القش اللي ينبت، تقوشي des champignons، يعني قد ما تغسلي يوليولك يعني دقيقة تتعمر هذيك السلة، ما فهمتش منين تتعمر. و bien sûr نحينا اللي انشف وطويناهم وخبيناهم كالعادة والعوايد، باش غدوه يعني غدوه ما يكونش عندنا شغل هذا، يعني نقصنا شوية. غدوه ما نديروش la machine، حنا نديروها هكا كل يومين كل 3 ايام هكذا، ماشي كل يوم. يعني يديروها شغل كل يوم. هذو اللي عندهم الدراري الصغار هما اللي يديروا كل يوم. هذا ما كان. ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في روحتيكم وحضروا روحتيكم، وان شاء الله نتلاقاو في ساعات الخير مع فيديو جديد. وما تنساوش يعني الى عجبتكم قناتي وعجبتكم les vidéos التوعي، ديروا لي j'aime و abonner باش تشجعوني نواصل ندير لكم les vidéos واحد اخرين.